Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. وليت لكم اليوم بune nouvelle vidéo. J'espère que راكم تفوتوا رمضان مليح. مالغري جو سي كو راه ناقصنا بزاف صوالح رمضان تاع السنه ماشي كيما رمضان تاع العوام الاخرى. راهم ناقصين حبابنا، رانا متوحشين لما، رانا متوحشين خوتنا، رانا متوحشين. ان شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا الوباء ونعاودوا نولوا لحياتنا الطبيعيه ان شاء الله يا ربي. بون اليوم بارطاجيت معاكم الفلفله كيش انا نديرها، صدير ما فاصون دو فير هاد الاكله اللي نبغوها بزاف، هاد الاكله البسيطه، هاد الاكله اللي ما فيهاش مكونات غاليه. فوالا ونصيبوها حاضره بزاف عند البيوت الجزائريه، سورتو في الغرب الجزائري. داكوغ. الوغ انايا نحضرها دون فاصون شويه ديفيرونت، ماشي ديفيرونت بزاف، مي دوك تشوفوا معايا. الوغ هنايا تو سامبلومون الفلفله تاعي شويتها في الكوشه الفوق في الفرن، ولا تنجبي تاني كاين اللي يديرها في الطاجين تشويها، كل وحده وكيفاش تشويها. داكوغ. قشرتها بيان سور، قلعت لها القشره. هنا نشرح بالنسبه لي المبتدئات، ولا بالنسبه لي ما يعرفوش هذه الاكله الجزائريه تاعنا. هذه معروفه بزاف، هذه اكله شعبيه معروفه بزاف. الوغ هنايا قشرتها وقطعتها، وهنايا كنت موجده الطاجين تاعي بيان سور انا نديرها في الطاجين تجي اكثر من رائعه. الوغ الطاجين تاعي درت فيه شويه زيت زيتون، شويه زيت العادي، خلطت ودرت الثوم اللي بارطاجيته معاكم، درت 2 كويير، ودرت 2 بصلات ملاح كبار. مادام كي تكثري البصله مادامها تجي حلوه. خليتها حتى تبان، ماشي كي حطيت البصل وحطيت الثوم درت الملح، نو. درت البصله ودرت الثوم بيان سور والزيت، خليت شويه، خليتها ريغاردي. شوفوا الثوم شحال يعاونك ويجيك ساهل فاسيلمون تخدمي به. من بعد عاد زدت الملحه. فوالا هنايا خليتها تتقلى مليح، خليت هذيك البصله تتعسل، اعطيها وقتها. نقصي الفل تاعك، ما تبغيش هذا الطاجين اصلا ما يبغيش نار قويه، ديري نار متوسطه واعطيه وقتها، خليه يتجمر. هنايا هاد الحبه تاع الطوماط ما كانش عندي الوقت، اللي عندها الوقت ديرها مع الفلفله، ديرها تنشوى كومبليتمون. انا ما شويتهاش كومبليتمون، غير جوست ان بتي بو، كنت ديجا طفيت، درتها غير شويه باش تعاوني في القشار تاعها. راني نقلع لها في القشره تاعها. فوالا ونخلي البصله تاعي بيان سور راهي تتقلى. كي نقصت لها ما تخافيهاش، ما غاديش تحرق لك، باسكو كي نقصت لها خليها تتجمر على خاطرها. فوالا هنا لا طوماط تاعي قشرتها، راني نقلع لها في هذاك الراس تاعها، ونقطعها تو سامبلومون، نقطعها هكا. الوغ هنا راني موجده الفلفله تاعي وراني قطعتها، راني موجده لا طوماط تاعي بيان سور قشرتها وراني مقطعتها، والبصله تاعي راهي طيب مع الثوم، شويه زيت زيتون وشويه زيت. الوغ كاين اللي يدير غير زيت وحده، وكاين اللي انا لو تاع زيت زيتون يجي رائع بزاف، ما يجيش ترو فور اللي ما يبغوش بزاف لو تاع زيت زيتون، ما يجي شباب، يجي تري بون. خلطي زيت زيتون مع الزيت وديريها مع البصله. فوالا قلي فيهم البصله، قلي فيهم لا طوماطيتو. الوغ هاهي شوفوا البصله تاعي كيفاش دبلت. الوغ شاك فوا نحرك، ما تنحركش باسكو راني منقصه عليها. وهنا درت الحبه تاع لا طوماط تاعي، اللي عندها كونتيتي كثر بيان سور تزيد لا كونتيتي، سورتو البصله مادام كي تكثري مادامها تجيب لينا هاد الفلفله. فوالا صدقيني باللي ما تجيش كيما الفلفله العاديه تاع المقله. انا ثاني كنت نديرها في المقله ولا في الطاجين عادي تاع الالومنيوم، بصح في الطاجين هذا السلاوي اونتر بارونتيز نوجه تحيه لصحاباتي والمغربيات اللي راهم يدعموني بزاف. شكرا لكم بزاف. وفوالا
وهنا يعني خلتهم يتجمروا. فوالا غوغاردي بدات تتعسل لا طوماط مع البصله. نعطوها وقتها ونخلوها تتعسل. شاك فوا نعاودو نحلو عليها ونعاودو نحركو. غوغاردي طلقت الماء تاعها. فوالا غوغاردي فوالا جوست بالمغرف تاع اللوح بيان سور. توجور نيفيتو هادوك الصوالح اللي يسون موفي بور لا سونتي. نحاولوا باش توجور نستعملوا تو سكي بون بور لا سونتي. فوالا الطاجين تاع الطين بزاف صحي، بزاف صحي وما فيش مواد كيميائيه، ما يضرش، لو كونترير. والماكله فيه تجي بنينه مهما كانت بسيطه، مهما كانت سهله، تجي في هاد الطاجين تجي رائعه. الوغ ننصح كل مرة ما عندهاش هاد الطاجين تشريه، وكل مرة عندها هاد الطاجين وراهي دسته ودايرته كومان ديكور تجبته هي لو كان دير فيه البيض ويجي بنين بزاف وصحي. فوالا وهنا درت الفلفله تاعي اللي كنت شويتها وقشرتها وقطعتها. فوالا درتها مع لا طوماط ومع البصل تاعي حتى تجمروا بيان سور، حتى يطيبوا مليح. وما تزيديش للنار، توجور غنأكد ما تزيديش للنار. هاد الطاجين ما يبغيش النار قاويه. فوالا يبغي الماكله تجي مجمره، ما تجيش طايبه بالخف، يبغي الوقت. فوالا اشاك فوا توجور لا ميم شوز، نبلع ونعاود، شاك فوا نعاود نولي نحركها. بون هنايا كاين الفلفله كاين اللي يبغيها اكرازي، حنا ما نبغوهاش اكرازي. اذا تبغوها اكرازي بزاف، جوست هنايا في هذه المرحله كي تبدا طيب الفلفله تاعك جوست بهذيك اكراز باتات تمرسيها هكا سيتو. حنا ما نبغوهاش، ولادي والزوج تاعي ما يبغوهاش مروسه بزاف، الوغ يبغوا هذوك الفلفله باينه ولا طوماطيتو. لو نخليها جوست هكا بهذا المغرف، جوست نحرك ونأسي باش نحل هذوك الحبات تاع لا طوماطيتو. هنا درت شويه فلفل، كنت باغي نقلع بانت لي درت بزاف، مي فينالمون جات بنينه ما جاتش حاره. فوالا نعاود نغطي توجور ونخليها تتجمر على خاطرها. فوالا هنايا جاني حامي فوفاغ اتونسيون باسكو هاد الطاجين يشد الحمام بزاف. الوغ هنا تنجمي ديري اون سيرفيات. الوغ ريغاردي كي تجمرت، شوفوا ما تصدقوش، ما تامنوش شحال تجي بنينه، تجي خير من الفلفله تاع المقله اللي مدارين نديروها. هاد الطاجين تجي اكثر من رائعه. هي اللي عندها وما راهيش متكاكيه باش تدير الفلفله في الطاجين، والله العظيم صدقوني تجي شابه بزاف. الوغ نيزيتي با جربوها. هنايا اللي تبغيها حاره تشوي بيان سور الحار مع الفلفله. انا على جال ولادي ما نبغيش نديرها حاره، انا جوست نبغي لو غو تاع الحار. الوغ كيما هو خضر غسلته وحطيته في الفلفله هكا من طابت، حطيته هكا غير باش يطلق لو غو تاعه، ماشي الحروريه. واللي يبغي الحار بيان سور يدير الحار، يشويه مع الفلفله ويقطعه. فوالا هنا غير خليته طلق البنه وعاود تقلحته، يجي بزاف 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 بنين. فوالا هاي الفلفله تاعي، هاي وجدات. جربوها وردوا لي خبر في لي كومونتير بيان سور. تجي اكثر من رائعه. ديريها مع الشوربه، تجي مع الخبز تاع الدار، تجي شابه بزاف. والله العظيم تتسحري بها، ولا انا تسحرت بها كليتها وحدها. الفلفله واللبن رائعه بزاف بزاف بنينه. جربوها وما تنسونيش بيان سور اللي مش مشترك معايا في القناه يشترك وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. شجعوني بيان سور بلي لايك، لي كومونتير.
وشكرا على كل الناس اللي راهم يشجعوني من بعيد ولا من قريب. شكرا بزاف. Voilà, alors c'était ma façon de faire الفلفلة pour aujourd'hui. بارطاجيتها مع خواتاتي ان شاء الله تفيدكم وان شاء الله نكاكو بعضنا بعض. فوالا ها هي الفلفلة تاعي تجي اكثر من رائعة. Voilà, alors c'était tout pour aujourd'hui et à la prochaine vidéo Inch'Allah.